كرر سيناريو خط 36 مال كردستان بال91. فمناطق المحررة الأمريكان يعتبرون أنفسهم هم اللي حرروها وخسروا عليها مليارات الدولارات. يعني لا تسمعون الحشد هذا ما ادري شنو ميليشيات الحشد، هذول البعوره الخريه، ترى هذول ما حرروا كل شيء. روح اسالوا هاشم العقاب يسمعوا شو يقول عليهم. ذيك هسه تعرفون من اللي حرر هاي المناطق. حررها مكافحه الارهاب بالتعاون مع القوات التحالف والجيش والشرطه الاتحاديه، لكن ذول البعوره ترى يجون مثل عقاب ابو الفطايس، مو يحرر مكافحه الارهاب مو يجون ورا يبقون ثلاجات ويبقون غرضان ماكو عتيق للبيع من هذول كلهم عتاقه. عموما احتمال يصير هذا خط العرض. وتتذكرون انتم بايدن يعني دائما يقول لنا 3 مناطق وكذا. عموما هذا بايدن مخرف، لكن هي الامور يبدو هيجي، يعني مثل ما بسوريا مثل هاي تقدمون 50 كيلومتر وبعدين 100 كيلومتر وكذا. واذا امريكان الطالب بالمناطق المحرره لازم تكون خاليه من الميليشيات الايرانيه. ذيك الساعه شو نسوي؟ هين المطلوب مناطقنا لا تستبعدوها. اقول لكم ما حد كان يتوقع حكومة صدام حسين تيجي أمريكا وتحتل العراق وتسقط صدام حسين. ما بالك بذولا. أكد عليكم أنه ذولا ترى مجرد جرابيع، بس تحط عليها ما يطلع من وينهزم. فالمفروض تعدون العدة. أنه ترى إيران ما عندها غير سيناريو واحد ما تواجه. إيران من كسرنا خشم الخميني من شربناه السم، إيران تابت بعد ما تحارب وجه الوجاهيا. هاي تحارب بالوكالة. من ذولا ينهزمون البديل مالهم داعش. خلوها ببالكم مناطقنا الغربية، البديل مالهم قيادات داعش والميليشيات كلها بإيران. وتتذكرون مال اتفاق نصر الله ويا البغدادي مال عرزال وجابهم. يعني ماكو ولا جهة ولا دولة ولا أي بشر، كل الدول العربية والإسلامية وكل دول العالم ما حد اتفق ويا داعش سوى جماعة إيران وذيول إيران. وعبد القادر العبيدي ذاك اليوم لقاء الدكتور حميد عبد الله قال 3 معسكرات القاعدة بإيران و5 معسكرات بسوريا، هو ما نسينا. وقالها أحد نواب رئيس الجمهورية يقول أنا قلت السليمان ليش تدعمون القاعدة؟ قال حفاظا على مصالح إيران، يعني اعتراف. وقال له لسام النجيب هذاك سليمان المقبور قال له إذا مات تعطون ولاية ثالثة للمالكي تحتل الموصل. عموما هاي مريض، يعني هاي بس المطي يلا يعتقد أنه داعش والقاعدة مو إيرانية، بس المطي. وأنا ما أريد أكون أستغرق بهذا الموضوع، لأنه إذا واحد يقول لي معقولة بمعنى أقول عليه هذا مطي اللي يعتقد أنه. فأنا حكايتي وين؟ حكايتي ويا الشباب. استعدوا لهذا اليوم، شباب الغربية استعدوا تجمعوا كل 30-40 واحد. ما أريد تتكرر مال 2014 اللي جو على غفلة سحبوا هذا بخط السليماني. راح تجي إيران إذا دخلت أمريكا راح تدخل لكم داعش. هالمرة راح تجيبها مثل ما جابتها من لبنان دخلتها علينا، راح يجيبوهم من لبنان ومن إيران ومن أفغانستان. تدرون طالبان كلها كنستها للقاعدة وداعش دزوهم لإيران، ما عاد يقدرون يشتغلون بأفغانستان. كلهم راح يدخلوهم بمناطقنا. فاستعدوا لهذا اليوم، وخاصة الصحوات جماعة المرحوم ستار أبو ريشة أبو سطام. الصحوات بالموصل، الصحوات بصلاح الدين، الصحوات بالأنبار، بكل مكان. استعدوا لهذا اليوم وعيدوا ترتيبكم وتخابروا واتصلوا ووزعوا مجاميعكم. إن صار شيء أنتم متهيئين، إن ما صار شيء أنتم ما خسرانين شيء، ما تحاربون دولة، أنتم مستعدين لمحاربة الإرهاب. تتذكرون بال91 من صارت مال الكويت من كانوا البيشمركة كلهم ما بيهم 400-500 واحد بالجبل، لأنهم منظمين. بالوقت اللي انسحبت القوات العراقية بقرار الأمم المتحدة مال خط 36 رأسا نزلوا البيشمركة بنفس اليوم وحكموا كردستان، وما صار بيها أي خلل، لا صار بيها نهب ولا سلب ولا كل شيء. رأسا نزلوا البيشمركة وثبتوا الحكومة وثبتوا الحكم وثبتوا القانون والدولة. فأني ما أريد ديك الساعة نضل حايرين هاي شنو ليش راحة، وترى إيران راح تجيب لكم داعش. فأني أتمنى أنه تهيئون نفسكم لهذا اليوم، وهذا اليوم ليس ببعيد، لأنه ذولا رفضهم العالم، والعالم كشف حسبهم ونسبهم شنو ذولا وإلمن يشتغلون.